السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا مزيانين. اون غوبخون ان شاء الله لو كور ديالنا ديال الماطفين. دونك اخر حاجه كنا هضرنا فيها هما لي كونط كورون. نعملو ان بتي ريزومي. لي كونط كورون، قلنا لي كونط كورون كاينه لي كونط نورمالمون كاينه دو تيب. كاينه لي كونط اترن، كاينه لي كونط افي. شنو الفرق؟ لي كونط اترم هما لي كونط دو بلاسمون، لي كونط دو بلاسمون اولا ديبارن مثلا اولا دو كابيتاليزاسيون. دو كابيتاليزاسيون هذا لي كونط افي هما لي كونط دي اوبيراسيون كورون، هما لي كونط اللي كنقدر ننزل فلوس ديالي في اي وقت ونخرج فلوس ديالي في اي وقت. سيتادير فلوس ديالي كيكونوا ديسپونيبل ا تو مومون، في اي لحظه نقدر نعمل لي اوبيراسيون فينونسيين ديالي، سوا لي فيرسمون سوا لي روتري سوا لي زاشا باغ انترنيت. دونك هادو لي كونط اترم كنحتاجوهم في لي زانتيغي سامبل باش كنحسبوا لا فالور اكيز وكذلك لي زانتيغي غاني. لي كونط اترم غادي نحتاجوهم باش اننا نيتيديو ديك لي كونط اولا ماشي لي كونط لي غولفي بونكير اللي كيجونا من لا بنك، كيفاش غادي نطراسيوه، كيفاش غادي نشوفوا لي ديفيرون اليمون ديالو كيفاش كيتعدل. دونك هاد لي كونط افي كاينه ثلاثه ديال الان، جوج انواع بليتو. اول حاجه هما لي كونط افي ريمونيري، سيتادير كاينه لي زانتيغي وكاينه لي كونط افي اللي هما نون ريمونيري. مزيان، نون ريمونيري كاينه واحد اللي هو كونط كورون، كيتسمى كونط كورون، هو اللي عملنا الطابلو ديالو خرجنا ليكزيرسيس. كونط كورون عادي سون انتيغي. كاينه غير فيرسمون لي روتري، سيتادير سينا ما كتربح من البنكه ولا بنك ما كتربح معاك، دونك عاملين بليزير بعطيتكم نتينا مخبع فلوسك في الكونط ديالك ولا بنك عندها فلوس ديالك تما كتخدم بهم على ما تحتاجهم مزيان. لي كونط افي ريمونيري كاينه دو تيب، كاينه كونط كورون اي دانتيغي، وهذا كاينه كونط سور كارني. شنو الفرق؟ هاد الكونط هذا كورون اي دانتيغي كيتسمى اي ان كونط مونسيال، سيتادير هاد كونط كيكون ريزيرفين لي كوميرسيو. لي كوميرسي كيعملوا لي زوبيراسيون فينونسي كوتيديان، يوميا كيعملوا لي زوبيراسيون فينونسي. دونك قادر انه يخرج فلوس في اي لحظه ويدخل فلوس في اي لحظه. لا بونك كتقول له سي با غراف، بما ان فلوس ديالك غادي يكونوا عندي انا غادي نعطيك لي زانتيري على الفلوس اللي كيكونوا في البنك. اذا كان كونط كريديتور، اذا كان كونط ديبيتور كتكون لا بنك هي اللي كتسالك، وهي لا بنك تقدر انها تسالك، تقدر تخليك انك تخرج اكثر من اللي عندك في الكونط ديالك، وهي غادي تقطع لك لي زانتيري بحال غادي تمشي تسلف لها غير دون مانيير، بحال هي غادي تسلف لك غير دون مانيير انديريكت. سيتادير كتكون لا بنك عطيك واحد لوتوريتي او عطيك واحد بيرميسيون انك تقدر تخرج فلوس من كونط اكثر من اللي عندك. يقدر يكون كونط ديبيتور، يقدر يكون كريديتور. هاد كونط سور كارني كيتسمى كونط ديبارن، كيعملوه الناس كبارين، الناس ديال التقاعد كيعملوا واحد كونط سور كارني ما فيه لا كيشيت لا طالون تشيك لا حتى شي حاجه، واحد الدفتر صغير كتمشي لا بنك ملي كتكون باغي تنزل فلوس كيتشبر داك الدفتر كيكتبوا لك النومبر اللي تينيفرسيتي كيكاشيو لك كيصيفطوك فحالك. كذلك نهار تمشي تعمل غوطخي كيتسمى كونط سور كارني. غير شنو ديك الفلوس اللي كيكون عندك تمايا كتكون نتينا كتدي عليهم لي زانتيري. هاد الكونط هذا ممنوع يكون ديبيتور، كيكون دائما كريديتور، سيتادير دائما نتينا اللي عندك فلوس ديك كونط بونكير ميمكنش لا بنك تثق فيك وتعطيك اكثر من اللي عندك. بون هذا ديجا عملناه في السونتر ودرنا عليه خرجنا الثمن ديالو. غادي ننطلق من هاد كونط كورون اي دانتيغي هذا. دونك باش نطراسي انا هاد الكونط كورون اي دانتيغي كاينه دي كاركتيرستيك وكاينه دي سبيسيفيسيتي ا ريسبكتي. شنو هما؟ اول حاجه هاد الكونط هذا اي ان كونط mensuel, c'est-à-dire le solde de ce compte s'arrête à la fin de chaque mois. يعني في الاخر ديال كل شهر خصني نحسب السولد جديد. لو سولد كنهضر على هاد الكونط كورون اي دانتيغي. Le solde de ce compte peut être
كريديتور و ديبيتور. تقدر انت تكون كتسال البنكة، تقدر لا بنك تكون كتسالك و ديبيتور. غادي نشوفو دابا pour ce compte on calcule les intérêts. On calcule les intérêts. Si le solde de ce compte إذا كان solde créditeur تنعرف فلوس البنكة، إذا les intérêts se calculent كيتحسبو à l'aide d'un taux d'intérêt créditeur. Le taux d'intérêt créditeur. C'est-à-dire qu'il y a deux taux d'intérêt. Un taux d'intérêt créditeur, un taux d'intérêt débiteur. Si le solde est débiteur, à l'aide d'un taux débiteur. Généralement, on a qui l'auto d'intérêt créditeur qui concerne l'auto d'intérêt débiteur. C'est-à-dire, ملي كيكون l'auto d'intérêt، ملي كيكون عندك solde créditeur، c'est-à-dire تينا فلوس ديالك في البنكة. فلوس ديالك في البنكة c'est-à-dire تينا كتربح لي زانتيري من عند لابنك. مزيان. وكذلك اذا كنتي تينا خرجتي كثر فلوس من اللي عندك في الكونت، دونك تينا خصك تعطي لي زانتيري للبنكة. دونك علاش كنقول لك تينا خصك تعطي لي زانتيري لابنك كثر من اللي كتكون هي عندك، اكثر من كتكون هي اللي غادي تعطيك، ستادير لا بنك هي كتربح معاك في لوطو دانتير. كاين واحد القضيه اخرى، لي زوبيراسيون ديال هاد الكونت هذا. لي زوبيراسيون sont classés par ordre des dates de la date de valeur. كيفاش عمل كرواسون. مزيان. ملي كنهضروا على دات دو فالور ديال شرحنا شنو هي لا دات دو فالور، سيتادير شنو الفرق ديالها ما بين لا دات دوبيراسيون. قلنا لا دات دوبيراسيون هو لا دات كو لو بارتيكولي او لا بيرسون كي ايفيكتوي لوبيراسيون ديالو، سيتادير النهار اللي كتمشي لا بنك وكتعمل لوبيراسيون فينونسي ديالك. ولكن لا دات دو فالور هو لا دات دو بروندر اون كونسيديراسيون ديك لا فالور ديال لوبيراسيون اللي عملتي. دونك بالنسبه للفيرسمون شوفوا هنايا لا دات دو فالور. بالنسبه للفيرسمون، الفيرسمون شنو كيكون لا دات دو فالور شنو كيكون كيساوي لا دات دوبيراسيون، لا دات دوبيراسيون، ولكن هي ماجوري دان، يعني واحد نهار دان او بليزيور جور. سيتادير اذا كنتي تينا عملتي هاد اللعيبه هادي، هنا عندك لا دات وهنا عندك لو سون دوبيراسيون. سيتادير نفترض ان عندك فيرسومون، عملتي فيرسومون وعملتي تينا واحد فيرسومون 17 في شهر جوج، هادي دات دوبيراسيون وهادي دات دو فالور. دونك هنا لا دات شحال كيرجع 18 في شهر جوج. عطينا اكزومبل كذلك خصنا نحترموا بزاف ديال لي دات، كذلك هما لي دات ديال لي جور فيغي. مثلا اذا كان عندك واحد الفيرسومون 10 في شهر واحد، راه كاين واحد لا دات اللي هو 11 في شهر واحد، دونك خصني ندوزو، خصني نعمل هنايا 12 في شهر واحد، هذا فيرسومون. اكزومبل مثلا اذا كان عندي مثلا فوندرودي عندي 17 في شهر 3، دونك اذا جيت نعمل السامدي كيكون لا بنك ما خداماش، دونك السامدي 18 19 غيكون الحد
20 غيكون لاندي، 20 في شهر 3 عاد نقدر نعمل هادو دي شوز ا ريسبكتي.